كان مطلوب مني اعمل محاكاه لمشهد اول عرض سينمائي حصل في مصر، ودي لقطه تاريخيه ما حدش صورها وحد شافها. خلينا نروح للافلام الوثائقيه. حضرتك شاركت في 14 فيلم وثائقي، صح. كان من ضمنهم وثائقي مهم جدا اللي هو ذاكره السينما المصريه. جميل. فلو حضرتك تكلمنا كده عن الفرق بين الديكور بتاع الدراما وبين الوثائقيات. الاربع اجزاء بتوع ذاكره السينما المصريه دول من اقرب الحاجات اللي عملتها في حياتي، مش بس في الوثائقي. هو طبعا انتاج معتز عبد الوهاب، شركه تيم 1 ده برضو من احسن الشركات اللي انا اشتغلت معاها في حياتي. الفرق بيكمن اغلبه في المرجعيه، يعني انا لو بعمل خيوط المعازيب انا هعتبر ان انا بعمل فيلم تسجيل، لان انا متمسك بالتراث وبالمرجعيه. لو بعمل مسلسل كوميدي او مسلسل فانتازي الموضوع بيختلف تماما في طريقه التصميم وطريقه تجميع المرجعيه. المشترك هنا ان انت لما بتيجي تعمل شطات ديك دراما، يعني بتستعيد مشهد من الماضي وبتبدا تعمله، ده بيستلزم تجميع مرجعي دقيق جدا. مصر